هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. حبايب قلبي، اليوم لقينا هذا الجرو وبيه ما اعرف دودة، يمكن قملة، ما ادري شنو. شوف شلون حلو مرتب. فايش راح اسوي له؟ انا راح اغسله بلكي يموت، هاي الدودة تموت. شوفوا باعوا، قملة ما ادري شنو هي هاي، ذابحته ذبح، يعني توقعوا الليل كله يصيح. انا رحت ولقيته مشمور تكرمون بالزبالة. من لقيته بالزبالة شو جبته وياي وقلت انظفنه واغسله بلكي يروح من يمه. هذا كان اخوه وياه، بس اخوه من قد الوجع مات. هسه حبايب قلبي جبنا زاهي ونغسل نغسل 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 نغسل. روح عمي سوي تاكل لصاحبك ما يغسل. حبايب قلبي، شريد من يمكم؟ اريد ان الكل تكتب افلح من صلى على محمد وآل محمد بالتعليقات، ولا تنسونا باللايك والاشتراك حبايب قلبي. يلا حبايب قلبي، ايش تتوقعون ايش راح نسميه؟ راح انا اربيه، اخليه فوق السطح، وراح اسميه سيمبا. سيمبا قادم، سيمبا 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 سيمبا. شو تقولون؟ حلو اسمه؟ صوتونا على اسم سيمبا. سيمبا سيمبا سيمبا. شو تقولون؟ هذا الاسد بالفلان كرتون. خل نشوف بلكي يروح هذا يموت. انا اتوقع يموت لان جاي يطلع بيدي انه ما كان كله عدل، بس من ذبيت له الزاهي لا كله مات. اي حبايب قلبي كله مات. شو اسوي لك؟ دقد دقد 6 ايام سبحك صدق كذب. بس تتوقعون هذا الكلب شنو؟ بوليسي مو بوليسي؟ امه شنهي؟ ابوه شنهي؟ شباب الجرب يا ابوي يا اخي يطلع من يمه دوده شلون القمله. هذا شايفين القمله. هسه لا حد يقول لي ما قام شعركم يحكم يابي. هسه انا والله شعري قام يحكني حيل حيل، لان جاي اشوف يا اخي شي خطية متروس ترس، يبكي والله يبكي. لقيتهن اثنينهن شامرينهن بالزبالة ويصيحن، ولا اكل لا شروب لا شي. ما اعرف ليش دبيتوهن بالزبالة، ليش تدبوهن بالزبالة؟ خليه يكبر شوية وشمرنه. بس هما من صار بي هاي الدودة او اللي هي قملة او ما ادري شنو هي، شمروهن خطية. شو ذاك مات، هم جبته وياي بس مات من قد الوجع، ما ادري شنو، ما ادري عطشان ما ادري جوعان. اسمه عليف، ليف سمبا سمبا. فحتى جوه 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 باو كله متروس ترس، عبارة عن قطعة من هذا الحشرة. ما اعرف شنو هي، قملة ما ادري شنو هي، بس ما ادري اكتبوا لنا بالتعليقات شنو هاي. هم اكو قملة بالكلاب او شنو من حيوان او شنو من دودة، هاي تصير بالكلاب. طبعا نقيس ما نقيس احنا ما علينا، هسه تعليقات يجوز نقيس وسوالف هاي. قابل هو شنو هسه انت من طب التواليت تتنقس، تغسل بالمي وتتنظف، المي يغسل الميت والحي. فاني اريد هذا اربيه، هم انقذ حياته على ما يقول، وهم راح اربيه وسميته سمبا. شو تقولون حبايب قلبي؟ اهم شي اللايكات، ترجاكم انا لايك، خلوا لايك بالقناة واشتركوا، خلونا نوصل 100 مشترك. هسه ما نريد 1000 و2000 ولا نريد هواي، نريد اللايكات تكون توصل 100 لايك، والمشتركين وكذلك. ثم اذا انتم صعدتوه باللايكات راح تصير اشتراكات بحتي. يلا اسبح عيني اسبح لك باوع، اسبح ضلعي، اسبح، لا تظل وسخ، لا تظل. هاي سوي تاك صاحبك، قل له اسبح عيني. يا يابي ليف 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 ليف. روح ولك قواد يا المليف لك هيجي قبل. حتى امك ما مليفت لك. با حبايب قلبي يطلع حشرة ما ادري شنو من حشرة هاي، يعني شلون القملة. بس هسه تقريبا الكل مات، الكل مات، ما بقت ولا وحدة عدلة. جاي اشوف ماكو عدل هسه انا جاي انكت هنا. طبعا ابقوا للاخر فيديو راح اشوفكم ايش قد الكمية اللي وقعت من يمه، من غير ما هنا غسلته وصعدت هناك على حديده وهم وقع من يمه هواي. راح امشطلنا بالاخير امشطه واشوفكم شلون يعني هاي الحشرات ايش قد بي خطية. طبعا هذا غسلته غسل وتشعيم. باع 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 الدودة هاي، شوف واضحة عندكم ما ادري ما واضحة الدودة، ما ادري. باعوا ما ادري شي هي تقريبا كأنها قملة يعني، بس هل يصير بالكلاب قمل ما ادري. افرك افرك افرك، روح ضلعي مرتاح ضلعي. روح. حبايب قلبي لا تنسون ال like، اهم شي ال like. احنا سوينا هذا، لا هذا ان شاء الله نريد رضاة رب العالمين، وهذا حيوان يعني لا قوة ولا سلطة ولا شي، مجرد حيوان انه لا يقدر يحكي، لا يقدر يقول تعالوا لي، لا يروح يجيب علاج لنفسه. فاحنا من نشوف هيك حيوانات المفروض ننقذها من هاي السوالف هيك يعني. هو تقريبا جرو نشط وهالسوالف هاي، يعني مو اقول لك يعني يريد يموت او مستحيل ما يعيش، لا، بس هذا الجرب كاتله كتل يعني، هاي الدودة مسقطته يعني خطية، يصيح الليل كله والله. انا جبته من البارحة واليوم قررت اغسله واسبحه. هسه تقريبا ان شاء الله ماتت كل الدودة، ماتت كل الدودة حبايب قلبي. هسه رجعنا وياكم اويلي. نشطناك ضلعي بعد شو تريد وسبري، صورني يا عطوان صورني، يلا عيني يلا. روح سمبا، سمبا قادم، سمبا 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 نا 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 نا. شوفوا حبايب قلبي بعد بي كمية من هذا اللي شو اسمه، بس هو مات يعني مرتاح. قر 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 وقر قر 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 وخر خر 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 وقر. هسه هو حبايب قلبي مرتاح راحة مو طبيعية. شوف مشطناك بعد شو تريد سبايكي، روح تاكل اللي يسوون سبايكي. يلا عيني العب، نشنش يا قلبي نشنش. ان شاء الله هذا اذا بقى دائما اصوره بالقناة مال اليوتيوب، راح اصوره دائما باليوتيوب ان شاء الله، يصير صديق القناة. فحبايب قلبي شنو شكله طلع، وان شاء الله احلى واحلى. راح نسوي كل جمعة اسبحنه، كل جمعة اسبحنه حتى ما يظل بيه جرب. باعوا الجرب، شوف هاي الدودة، شوفوها شو تقولون انتو، قملة شنو هي؟ ما اعرف شنو، ما ادري. شوفوها هاي الدودة كان متروسترز. حبايب قلبي اللي هنا راح نختم هاي الحلقة، اتمنى من يمكم تشاركون الفيديو وتخلون like وتشتركون بالقناة.